ها انت خويا العزيز، راه قلت لك ساهله ماهله، فهمتيني؟ ملي كنشوفوا الحاجة دابا في التصويره كتدوخنا شي شويه، كاملين تندوخوا والله العظيم، وهي راه ساهله. هذيك الضفيره هي هذه اللي طالعه هابطه، ودير جوج حسب. انا درت لك جوج فلون وجوج فلون، فهمتيني؟ باش نوريها لك. ها انت كيف ما قلت لك كتضرب جوج للفوق هادو هنايا، كدوزهم هكا ياك، وكتهبط هاد السفيفه هادي كتهبطها لتحت، عاوتاني تهز هادوك اللي لتحت، عاوتاني كدير بهم عاوتاني ضربه هكا وحده اخرى ياك، عاوتاني تطلع هادي كتهبط هادو عاوتاني من التحت، عاوتاني دير بهم الزيكزاك، عاوتاني تتهبط هادي لتحت وتجيب عاوتاني البيض لهنايا عاوتاني. شتي راه ساهله، ها فهمنا؟ عاوتاني تهود هادو لتحت من تحت الضفيره، ديما من تحت الضفيره، عاوتاني تهود هادو هكا، ها صافي. هذه هي الضفيره ديالها، ها ساهله، فهمنا؟ ها هاي ساهل، هذه هي الضفيره اللي كندك. هاي شتي ما عنديش الوقت اخويا اليوم، صافي داكشي علاش يعني هذه هي الضربة ديالها، تفهمنا؟ وبالنسبة لذاك الناس اخوتي، واحد كي قال له واحد المعلومة غادي نعطيها لواحد الناس، ماشي معلومة، هو بحال تحذير. دابا انا حطيت الخدمة ديالي ياك، هضرتي معايا وحطيت خدمتي، انا كنت بادي خدمتي وحطيتها وقلت نساعد هذا الاخ، تفهمنا؟ بزاف منكم ما كيردوش البال لواحد اللعيبة، كيراسلوا لي في الواتساب وكيقولوا لي خويا الزواقه وجدنا الزواقه، بغينا هاد الزواقه، كندير انا المجهود وكنوجدها، يعني هذه هي النية ديالي، كنتعاون. فاش كنلوح للانسان الفيديو كنلوح له الرابط مثلا في الواتساب، كنعقل على عدد اللايكات وعدد التعليقات، كنلقاه ما دايرش تعليق وما دايرش like واستافد من الفيديو، وكنقول له واش استفدتي من الفيديو، كيقول لك استفدت من الفيديو. والله اخوتي ما تنولي نكلمو هذاك بنادم، عرفتي شنو كندير عليه؟ كنعلمو ب 000 وكنخليه تمايا تيبقى يهضر حتى كيعيا، اولا كتبدا تهضر. اقسم بالله الا شحال من مرة الا لاحظت هذه القضية هذه، الناس علاش ما كتبغيوش ديروا like وتعاونوا معنا؟ واش عيب عار ولا لا؟ هذا خونا صنايعي ما نديروش نمون ما نحركولوش الدقة. المهم راه كل واحد بلاكسو على ظهره. انا هذا تحذير عطيته للخوت باش ما يقولوش راه انا سمحت في خدمتي باش نأدي الواجب لواحد اخر، نصوب له فهمتيني التصوير، نصوب له اللي بغى، فهمنا؟ واحد يصوب يصيفط لي هذا القفل، واحد مجدول، واحد كذا، وكندير داك المجهود ديالي. ولكن داك الناس اللي ما تنجاوبهم راه خصهم يعرفوا راسهم راهم مقصرين. دابا الانسان كيدخل الفيديو كيقول ويلي هذا باش يعرفني درت له like ولا ما درتلوش ولا تعليق. راه فاش كنلوح لك الفيديو راه كنسكري ليه وكنشوف شحال عدد اللايكات فيه، وكنولي نعطيه لك الفيديو وكنخليك على خاطرك حتى كتفرج له وكنولي ندخل ليه، تفهمنا؟ وهذا هو، والسلام عليكم، تهلاو في راسكم.